حاضر بورقيبة من أول مرة، من اللي يجي في البط وجاب الاتفاقيات وسيبوه من المنفى. عرضناه فيها حل الواد، ركبناه على حصان وبدينا نجبدوا في جرته من حلق الواد حتى للمنصة نتاع الديوان السياسي. وين جينا للاتفاقيات باش يفهمنا في الاتفاقيات، قال خطوة للأمام والغص عليه، ما حب يقول عليها حتى الحد. برا فرحانين معناهم، جاو من بن قردان حتى البنزرت، جو كلهم لتونس تم، معناها دنيا دوجة كلها. بعد 3 شهور فكر، قال له كان سرح بها تو بيعملوا لي حال الاتفاقية. كلم صالح بن يوسف في مصر، قال له أنا راني جبت اتفاقيات ولكن ماهيش هي، وقلت لهم خطوة للأمام. من ثم باش تروح ونعملوا اجتماع واعرض عليهم الاتفاقيات اللي جبتها هنا. هو مو أناني، بورقيبة أناني، ما يحبش شكون اللي زيه ولا أقوى منه، يحب غير اللي أوطى منه باش يضرب بالكف. أنا وزارة يضرب فيها بالكف. بورقيبة. وصالح بن يوسف أقوى منه. هيا بعد 3 شهور قالوا صالح بيهبط في العوينة، نديروا تم ماشيين. مشى هو بكرهبة مكشوفة العوينة، فهمتني ولا، ومشى للطيارة، هبطت الطيارة، مشى للضبطة تحت الطيارة تم، وجو مع بعضهم من العوينة حتى لتونس، الناس مرجدة منا ومنا، وهم واقفين في الكرهبة المكشوفة، واحد ويديهم في بعضهم، واحد يحيي باليمين والآخر يحيي باليسار. نصبوا المنصة قدام الديوان. قال صالح لا، السيدة الفوق قدام دارها. سبقناه، فهمتني ولا، انتصبت المنصة وانتصبوا الميكرو في كل شارع، فهمتني ولا، وحتى خلطت الركب. طلعوا ناس دارت، فهمت ولا، كل الشوارع كلها معبية، والميكرو هذا في كل شارع. تو أنا قدام المنصة بدي طلعوا وبدي يشكر في سي صالح، سي صالح عمل وسي صالح هناني وسي صالح كذاش وسي صالح ما حصلش، خلاص ما صدفتش فرنسا، فهمت ولا، وانا تعذبت في المنفى وكذاش والآن الكلمة لسي صالح، والاتفاقيات اللي جبتها خطوة ولا ما، والآن الكلمة لسي صالح. وقف سي صالح، فهمت ولا، حيا الناس، وبعد قال أنا باش نقرا لكم الاتفاقيات اللي جابها سي الحبيب، كان باهية نمشوا معاه، وكان خايب نعملوا فكرة ثانية. تو هو عمل درجة باش يعفس عليه وتم تعدي، باش يفسد له الاتفاقيات اللي جابهم بورقيبة، يفسدها، فسدها صالح، وبعد تالي يبعث له حد يقول له كاو فهمت. هيا 8 ورقات، 8 ورقات مكتوبات من شيرة واحدة. بدا من الأول، بدا معناها في المتوظفين، المتوظفين يلزم شطر فرنساوي وشطر تونسي في كل إدارة، من ذهيبة حتى البنزرت. والجيش 25 سنة، هذا 25 سنة فرنسا تقعد تاخذ شطر في الحكومة، والبي هكا على روحها، كان استحقوا لها باش يشاوروه، كانوا ما استحقولاش ما يوصلوش خلاص. والجيش يقعد 30 سنة، يعني بعد ما يخرجوا الكتاب والمتوظفين من فرنسا يخرجوا لفرنسا بعد 25 سنة، يقعد الجيش في الحدود، فهمت؟ وفي بنزرت يعني مش متهني على تونس حتى تشد روحها هيك على حساب فرنسا. هذا حقها. هي الورق اللي قراها الأولى عيطت الناس تسقط الاتفاقيات، تسقط الاتفاقيات، ما حبوش يسقطوا. هي من الورقة الأولى ما حبوش يسقطوا، ما زادش ورقة ثانية ولا ثالثة، بدوا يتعايطوا تسقط الاتفاقيات، تسقط الاتفاقيات. أي ما لقى الخطوة للوراء. تو الناس الكل ما انها انكفخت، ما فيهم انا انكفخت، بكري يديهم في بعضهم ويحيوا في الناس، فهمني ولا؟ ويسحبوا بيعملوا الخطبة في قدام الديوان السياسي، لا قال قدام داري أنا. معناها غريبة، شفناها غريبة، وهم تفهموا بعضهم اللي باش بيفسد الاتفاقيات نتاع اللي جابها. فهمتوا تو ولا فهمتوا؟ ها؟ ما حبوش تسكت الناس، ما لقى الخطوة للوراء صالح بن يوسف، وهكا حذر وركب في كرهبه ومشي برقيبة، وسي صالح وقف في المنصة. روحت الناس الكل تسقط الاتفاقيات. من غدوة صبحت الأمانة العامة للحزب الحر الدستوري التونسي في نهج الجزيرة في ال premier étage فوق، بدا يطبع في البطاقات، فهمت ولا؟ والناس هابطة كي الذباب، انسلاخ من الديوان السياسي، انضمام للأمانة العامة. تو خمسة معناها على بعضها قاعد 95%، 95% قاعدوا خمسة معناها في الديوان، 95% انسلخوا من الديوان السياسي وانضموا للأمانة العامة. بدت الحركة تدور، بدأت الاجتماعات في كل بقعة، فهمت ولا؟ وبورقيبة عامل روحها يبعث في الوزارة نتاعها، فهمت ولا؟ يعملوا فيه خطابات، وحنا نمشوا نفسدوا له الخطاب اللي يعمل الواحد اللي بيعمل الخطاب نمشوا نفسدوا له، هو يقول وحنا نقول له من فضلك اعطينا الاتفاقيات، فهمنا فيهم، وضح لنا الاتفاقيات، نفسدوا الاجتماع. والشرطة الفرنساوية قاعدة قدامنا قدام شوفوا فيكم. ايه نفسدوا الاجتماع. هاي تمت بعدها ثم عصابة يد حمراء عملتها فرنسا، هي اللي اختارت فرحات حشاد وبرشا، اللي قتلت الهادي شاكر وفرحات حشاد، فهمتني ولا؟ من الدويرات، هي اصلها من الدويرات، حمالة في البروط، دربتهم فرنسا وعطتهم برشا كساوي وبرشا كرهب، وكل ساعة معناها يلبسوا كسو ويخرجوا اقتلوا فلان اقتلوا فلان اقتلوا فلان، فهمتني ولا؟ يلبطوا فيهم بالواحد. هم حاج تونسيين ولا فرنساويين هذول اليد الحمراء؟ توانسة من الدويرات هنا، من تطاوين، حمالة، كانوا حمالة في البروط. من الدويرات في تطاوين. ايه هيا فرنسا سيبت العصابة هيك، قالت لها انت هو عندنا مدربينهم، فهمتني ولا؟ بالكدا تو عرفهم اللي هو قتلوا فرحات حشاد وقتلوا الهادي شاكر، فهمت؟ عرفهم قبلهم، بدو ضربوا الشوفير نتاع صالح بن يوسف، قتلوه. اسمه شنو كان ما تعرفهاش حاجة؟ ها؟ اسم الشوفير شنو نتاع صالح بن يوسف؟ شوفير كرهبته معناها يسوق بيه. الاسم ما تعرفهاش، ما تتذكرهاش. لا ما نعرفهاش. فهمت؟ قتلوا ثلاثة رؤساء شعب تاع الأمانة العامة، فهمتني ولا؟ سي عبد الرحمن باواليا جاب فريجة بطاقات وجيل زرزيس. فرقهم، فهمت؟ فرقهم، عبى الفليجة بالفلوس وجا راجع غادي ونوصل تونس، انقلب ولا في الديوان السياسي. فهمت؟ جاه مصباح شفتر قال له انت حر من عندك تمشي، وما الفليجة اللي هزيتها نتاع البطاقات الأمانة العامة تعطيهم انت. قال له لا مش أعطيهم، وبرا ايش تحب تعمل؟ قال له راك انت تخاف على روحك. هدد مصباح، هدد عبد الرحمن. شدها مصباح في فكرة، فهمتني؟ لا وتم داير. وهي صالح مشي لليبيا، مشى لليبيا وتعدى لمصر باش يتفاهموا جمال عبد الناصر باش يعطيه سلاح ويعطيه الإعانة باش يطلعوا حتى الجبل. قال له جيب لي قايد، جيب لي قايد على شمال افريقيا، تونس والجزائر والمغرب، هو اللي صح على الاعانات اللي بنعطيهم لكم. بعث الطهر الاسود، فهمت؟ جاه غادي قال له راهو باش تمشي، باش منين تصير اعانه باش تمشي انت تصح عليها، انت قايد شمال افريقيا، فهمت؟ وجمال عبد الناصر قال ما يكونش قايد على ثلاثة دول ما راني نعطيش، ممنوع علي، فهمت؟ ولا ما بغاش طاهر، قال تستقل تونس غدوة نقعد أنا نفرع في الجزائر والمغرب. لا سيدي. بعد هذه تم فيه لين تسوخه، فهمتني ولا، وبدي يصحح الاعنات، فهمتني ولا، ويجيب السلاح ويرمي في ليبيا، وبعد هذه عداه للجبل الكل وطلعوا زون من بن يزيد، كل واحد عنده 100 زوز قياد، فهمت؟ ومنهم واحد الجيش نتاعه هو، فهمت؟ جيش الطاهر الأسود، ومحمد قرفة عنده 100 من بالخداش. هذا كلام عبد الغدة ما يكملش. وساسي بالهدف من جابس بالحزم ودوير القوبسية. 4 قياد في الجبال، كل واحد عنده 100، فهمت؟ هاي تو احنا رجعنا غادي، عملنا هكا المؤتمر نتاع صفاقس، فهمتني ولا؟ كيف تهنى على شو اسمه بن يوسف في ليبيا واسمه به تعدى مصر، عمل مؤتمر وجمل الدول العربية الكل، وإحنا طلعنا للثورة بمقارين وبمكاحل نتاع القديمة هيك، وما عانتنا حتى واحدة حتى دولة، وبدي معناها هو في الكلام مهف، فهمت؟ قعد توا رجع للحكم في بورقيبة، وصالح ينظم في الثورة، بدت الثورة. توا احنا قلنا تونس يلزم تتفرقوا فيها، يلزم تقتلوا فيها، هما كان القرة واحد مسلم هذا ولا افريقي ولا اي واحد معناها عربي لا، حتى المخزنية، حتى المخزنية لا. وقتها المخزنية على حد بدت تسيب في برانيسة. وقت قراءة السرق. سي مصباح شفتر عمل عصابة، فهمت؟ عمل عصابة مش ياسر، وهما يجمل لها حتى تلاقيت اني، فهمت؟ الشيء شبيك صالح ما قال اعملوا حاجة هنا في تونس، قال لي انا اعمل هنا، لي من له ما تقوليش، قال لي شوف معك حد اخر وهي، قلت له لا الاخر حاضر معي، فهمت؟ قال لي مدى غدوة نتلاقوا في قهوة دينار تحت البياسة ثم. من غدوة مشيت لصاحبي أنا ودرني، فهمت؟ قلت له هاي بنمشي ندخلوا العصابة. قال غير ما نجربكم باش ندخلكم الجماعة الآخرين، غير ما نجربكم.